الحمد لله، اليوم نجيب 3 نقطة وناخذ troisième place. هذه ماشي ديال الوداد، normal الوداد يلعب كل عام ديال première place. الحمد لله، وان شاء الله العام الجديد يكون احسن ان شاء الله. رايك كيفاش كتشوف كاس العالم للانديه؟ oui، هذه شي حاجة كبير، اول كاس العالم مع 32 فريق، ونمشي مع وداد ونشوف ان شاء الله ندير شي ماتشات زوين، وان شاء الله ندوز المغرب في واحد بلاصة واعرة بحال كاس العالم في قطر. نقدروا نشوفوا رايحي كيسجل في؟ ان شاء الله، ان شاء الله، علاش لا، ان شاء الله، بارك الله فيك. اليوم كيفاش شفتيها؟ صراحة هو المقابلة بحال قلتي عشت في حلم، حتى الحلم تمنينا حنا من شحال وحنا كنتسناو. كيف تعرف ولاد المدرسة راه فاش كتجبد لهم هاد القضية ديال انك تلعب مع l'équipe première راه حلم بالنسبة لينا. راك تخيل من الصغر كتشوف لعابه كتريني وحداك، كتقدر قلت انا كنتمنى شي نهار نكون هنايا. الحمد لله دي جاتنا الفرصه، ما غنضيعوهاش ان شاء الله، ومازال الجاي ان شاء الله، العام الجاي والمواسم المقبلة ان شاء الله. يعني ما كتكونش عندك واحد الرهبة ديال الخوف انك تلعب قدام هذا الجمهور؟ شوية شويه، كيف قلتي حنا ولاد كازا عشنا في هادشي، عشنا مع فرايمي جا في الجمهور، عشنا الضغط هذا، عشنا فينالات، عشنا كؤوس. الحمد لله داكشي اللي عاونا اليوم، ما كانش علينا واحد الضغط كبير، تجاوزناه الحمد لله.